السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ عواشر مباركه، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اخوات اللي مازال ما انضموا للقناة ينضموا للقناة ان شاء الله، وفعلوا الجرس وديروا abonner باش يوصلكم كل جديد، وما تنسوناش من ال like وما تنسوش تعليق زوين. كما كتشوفوا عاوتاني جليبه غزاله، شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا الراند كديره، الراند شي حاجة top بالحبه، هابطة بالحبه والطرز الرباط في الجناب. دخلت فيه ال bleu marine باش يعطيها معايا اللون ديال bleu ciel، واحد اللون غزال كما كتشوفوا هو هذا، شي حاجة top. شوفوا الدريس كنقرب كيمشي اللون ديالها، هانتو هذا هو اللون ديالها، شي حاجة غزاله في الراندا في الخدمة، هابطة بدقة حتى لتحت. قرب لكم واخا غيمشي اللون، شوفوا ال finition، شوفوا ال finition كي داير الدريس حتى هو، شوفوا الدريس ديال مغلف كي داير كامل بالراندا. هانتوما شوفوا الكميمات عاوتاني، شوفوا الكميمة ال finition ديالها هانتوما، نتمنى يكون تيبان لكم finition. شفتوا كنخلي التكفيفه شوية كبيرة باش تجي ال finition زوين. الدريس مغلف حتى هي هانتوما، جليلة بالبيع، اي اخت بغاتها مرحبا، غزاله شي حاجة top. نحاول نوري لكم القب حتى هو ال finition ديالو، شوفوا شي حاجة غزاله. المهم غنعطيكم العبارات ديالها، اي اخت بغاتها مرحبا تواصل معايا. الكتاف 41، طول لكم 60، الصدر 30 ونص، الحوض 35، والطول متر 38. اي اخت بغاتها مرحبا. هانتوما شوفوا ال finition، شوفوا الدريس، الراندا راه شي حاجة top. شوفوا الراندا كديرها، شوفوا هانتوما هاد الفراكه غندوز عليها بيدي ما كتملمش، تسمعوا الصوت ديالها، شي حاجة غزاله. شوفوا الراندا كديرها، جلابه غزاله. القبة غير جبدتو باش نوريه لكم خسر من الفوق. شوفوا هذا هو اللون ديالها الحقيقي، شي حاجة top. حتى الراندا خدمة متقونه رقيقه الراندا ديالها. اي اخت بغاتها مرحبا تواصل معايا، غنخلي numéro التليفون ديالي تحت من الفيديو. اي اخت بغاتها مرحبا.